جانا طرق ديبارتمون تكنيك دو لا سوسيتي اكروم ماروك. ان شاء الله اليوم معكم في هذا الفيديو غادي نشوفوا فورماسيون على لي سيستيم ديتيكسيون انسوندي. دونك غادي نشوفوا الفرق ما بين لي سيستيم، يعني لي سيستيم ان و لي سيستيم ان اف، يعني نورم اوروبيان و نورم فرونسيز. دونك غادي نشوفوا الفرق ما بيناتهم. دونك ان شاء الله لا فورماسيون ديالنا يعني غتكون مقسمه جوج ديال الاجزاء. الجزء الاول غادي نشوفوا الفرق ما بين سيستيم ان و ان اف، في الجزء الثاني غادي نديرو بريزونطاسيون على سيستيم ان اف. دونك نعرفوا المكونات ديالو مناش كيتكون ونعرفوا الفرق ما بين لي دو سيستيم. دونك الفقره الاولى غادي تكون على لا ديفيرونس ما بين لي سيستيم ان و ان اف. دونك عندنا دو سيستيم، دو سيستيم دانسوندي. دونك غادي يتفرقوا على جوج ديال لي سيستيم. دونك كاين السيستيم الاول هو ال ان والسيستيم الثاني هو ال ان اف. دونك كما كنعرفوا جميع، دونك ديما كنسمعوا بلا ديتيكسيون انسوندي، مي ما كان الاغلبيه ما كيفرقوش ما بين لي نورم. دونك في لي نورم سولون لي كايي تشارج، سولون ليتود ديال البروجي. دونك كتكون لا سونطرال سوا سولون ان شوا، يعني على حساب واش نورم فرونسيز ولا نورم اوروبيان. دونك لي نورم اوروبيان كتقول لينا بلي لا سونطرال، بلي في ان لا سونطرال كتكون اون سول سونطرال ديال لا ديتيكسيون انسوندي، كتكون سونطرال de détection incendie. يعني كتكون سونطرال ديال ديتيكسيون انسوندي. دونك هاد لا سونطرال كتجيري ليا كلشي، يعني لانستالاسيون ديالي كامله كنحتاج فيها غير لا سونطرال ديتيكسيون انسوندي. هاد لا سونطرال كتكون فيها سونطرال بلوس كيكونوا فيها واحد لي كارت اللي كيديروا ليا لا سيرفيسمون. دونك كيكونوا فيها دي كارت ريلي بوغ اسيرفيسمون، يعني على قبل بوغ لا سيرفيسمون. دونك يعني في الان كتكون عندي اون سول سونطرال. مي العكس في الان اف، في الان اف ملي كنسمع نورم فرونسيز، دونك ايميدياتمون راه غتكون عندي سونطرال كدير لا ديتيكسيون انسوندي و سونطرال كدير لا ميزون سيرفيس. يعني سونطرال كدير ليا غير لا ديتيكسيون كتسمى الاو سي اس، يعني ايكيبمون دو كونترول اي دو سينياليزاسيون. وكاينه لا سي مي سي اللي هي سونطرال دو ميزون سيكوريتي انسوندي، يعني كيكونوا دو سونطرال. دونك هنا نديرو الفرق، يعني كتكون عندي سونطرال اللي هي كما قلنا الاو سي اس، بليس كتكون عندي اون اوتر سونطرال اللي هي لا سي مي سي. دونك كتكون لا سونطرال او سي اس مع لا سونطرال سي مي سي. دونك كتكون بيناتهم واحد لا ليزون، يعني لا سونطرال ديال ديتيكسيون كدير لا ديتيكسيون انسوندي وكتعطي لانفورماسيون لا سونطرال سي مي سي. لا سونطرال سي مي سي هي اللي كدير لنا لا سيرفيسمون اترافير واحد لي موديل دي بورتي اللي كيكونوا فيهم دي سورتي رولي ولا دي سورتي 24. دونك هما اللي كيديروا لينا يعني الكوموند ديال لي داس ديالنا اللي عندنا سور شونتي. دونك كتكون هكذا، كتكون او سي اس، كتكون اون سي مي سي، كتكون بيناتهم لا ليزون، يعني كيكون تبادل ديال لي زانفورماسيون ما بيناتهم، بلوس كيكونوا لي موديل دي بورتي. يعني لا سونطرال سي مي سي كتكوموندي لينا في لي موديل دي بورتي اللي كيكونوا هما اللي كيديروا لا سيرفيسمون، كيديروا لي كوموند ديال لي داز.
دونك هذا هو الفرق ما بين لي سونطرال ان اف و ان. دونك لا سونطرال ان كتكون عندنا غير لا سونطرال، يعني لا سونطرال بوحدها، كتكون عندنا لا سونطرال دونك كتجيري لينا لا ديتيكسيون انسوندي و en même temps كتجيري لينا حتى لا سيرفيسمون، يعني لانسوندي بلس اسيرفيسمون. دونك فوالا تقريبا هذا هو الفرق ما بين لي سونطرال، ما بين لي نورم ان اف و ان. تقريبا هادشي هو اللي مهم. دونك كاينين حوايج اخرين بحال لا سونطرال مي ما عندناش لي كوموند مانيوال في الان، دونك كاينين في الان اف. يعني سي بوسيبل انه واخا لا ميزون سيرفيس لا ميزون سيكوريتي كتكون بلا ديتيكسيون اوتوماتيك، مي راه سي بوسيبل كتكون حتى بدي كوموند مانيوال. يعني في لا سي في سي كيكونوا دي بوطون كنجي كنلونسي ان سيناريو ولا كنلونسي اون كوموند مانيوالمون، يعني بلا ما تكون لا ديتيكسيون انسوندي اوتوماتيك. على عكس في الان يعني ما عنديش لا بوسيبيليتي انني ندير دي كوموند مانيوال، جوستومون غير لا ديتيكسيون انسوندي اوتوماتيك هي اللي كتعطي ليا لانفورماسيون لا سونطرال. لا سونطرال كدير ليا لا سيرفيسمون اترافير لي كارت رولي ديال لا سيرفيسمون. دونك ان شاء الله دابا في الجزء الثاني غادي نشوفوا ان شاء الله بريزونطاسيون على سيستيم ان اف. دونك سيستيم ان اف اللي عندنا لا مارك نيوجيريك ايطون. وبالنسبه للان دونك اللي تكلمنا عليه وديجا شفناه في بروغراماسيون في فيديوهات سابقين، لا سونطرال اف ا بي ديال لا مارك الكرون. دونك غادي تلقاو الفيديو ديال البروغراماسيون كاين ديجا في لاشين عندنا. ان شاء الله دابا غنشوفوا بريزونطاسيون على سيستيم ان اف نيوجيريك. دونك ان شاء الله في هذه الفقره غادي ندويو على بريزونطاسيون على السيستيم ديال ديتيكسيون انسوندي ان اف لا مارك نيوجيريك. دونك لا مارك نيوجيريك دونك سيستيم نيوجيريك. دونك سيستيم كيكون مقسوم على دو بارتي. يعني كنلقاو دو بارتي، كنلقاو الاو سي اس، لا او سي اس اللي هي سونطرال اللي كدير لينا لا ديتيكسيون انسوندي، وكنلقاو لا سي ميسي. لا سي ميسي كما قلنا جميع سونطرال ميزون سيكوريتي انسوندي، يعني هي اللي كدير ليا الميزون سيكوريتي ديال كاع لي غاز اللي عندي في الشونتي. من بعد واحد لانفورماسيون كتكون متبادله ما بين الاو سي اس ولا سي ميسي، يعني كيكون ايشونج ما بين الاو سي اس ولا سي ميسي. دونك من بعد ملي كتكون تبادل ديال لي زانفورماسيون ما بين الاو سي اس و سي ميسي، دونك الاو سي اس كتكون عندها واحد ليميتي جيستيون دالارم، يعني كتكوموندي ليا حتى واحد ليميتي جيستيون دالارم اللي هي الايجيا. دونك هاد الايجيا سي بوسيبل انها كتكون حتى في لا سي ميسي، يعني حتى في لا سي ميسي كتكون عندي يونيتي جيستيون دالارم. يعني حتى في لا سي ميسي كتكون عندي يونيتي جيستيون دالارم. من بعد دونك لا سي ميسي شنو كتكوموندي ليا عاوتاني في لي موديول ديبورتي، يعني لي موديول ديبورتي موديول ديبورتي هما لي ام دي 4. موديول ديبورتي دونك يكون عنده واحد ريفيرونس لا مارك نيوجيريك هي الام دي 4. دونك الام دي 4 هاد لي موديول هما اللي كيديروا ليا لا سيرفيسمون، يعني
هادو هما الحوايج اللي مهمين خصنا نعرفهم في السيستم ان اف. دونك كاين لونيتي دو جيستيون دالارم، الاو سي اس، لا سي مي سي، لي موديل ديبورتي. دونك هما اللي كيديروا لينا لا كوموند ديال لي داز، يعني لي سورتي كنلقاهم في لي موديل ديبورتي. دونك هكذا كيكون السيستم ديالنا، يعني ابار يعني لا ديتيكسيون انسوندي اللي كتكون. يعني لا او سي اس كتجيها يعني لانفورماسيون من لي ديتيكتور لي ديكلونشور يعني هما اللي كيعطيو لانفورماسيون للاو سي اس، وكتكون لا كومونيكاسيون ما بين الاو سي اس و لا سي مي سي. دونك هكذا كتكون الاركتيكتور ديال سيستم ان اف. دونك جو بونس هذا هو المهم اللي خصنا نعرفوه في السيستم ان اف ديال لا ديتيكسيون انسوندي لا مارك ميجينيك. دونك ان شاء الله دابا غادي نشوفوا الكومبوزيسيون ديال شاك سيستم، يعني الاو سي اس سي مي سي، وندير واحد البيلون يعني على شاك سونترال، ونعرفوا اشنو يعني الا بغيت يعني كما كنقولوا باش نديروا لو شوا ديال لا سونترال اللي غادي نختاروا. يعني كيكون عندي بليزيور شوا مي سولون واحد لي كاركتيرستيك اللي كيكونوا مطلوبين في المارشي، سوا على حسب لو نومبر ديال لي بوين انسوندي، لي بوين دو كوموند، لو نومبر ديال لي موديل ديبورتي. دونك داكشي كله غادي نشوفوه ان شاء الله في هذا الجزء الماجي. بالنسبه لا سونترال ديال ديتيكسيون انسوندي او سي اس، دونك الاو سي اس يعني كتكون عندنا يعني كتجيري لينا واحد لو نومبر ديال لي بوين ديال 1024 بوين، يعني كتجيري لنا 1024 بوين يعني ديال ديتيكسيون انسوندي ديال ما بين لي ديكلونشور، ما بين لي ديتيكتور دانسوندي، ما بين لي موديل ادريسابل، لي موديل كوليكتيف. دونك هاد 1024 بوين دونك باش كتجيريها لينا دونك يعني كتكون فيها كيكونوا 4 ديال لي كارت ديال 256 بوين، يعني في التوتال حيتاش كل كارت كيكونوا فيها دو بوكل، دونك جوج في 4 يعني كتكون فيها كتجيري لنا الماكسيموم ديال 8 بوكل. وبالنسبه لو نومبر ديال لي زون اللي نقدر ندير فيها ديال ديتيكسيون انسوندي، يعني هاد لي زون هادي هاد 1024 بوين كنقدر نقسمها على دي زون. دونك العدد ديال هاد لي زون اللي كتوصل لي سونطرال هو 256 زون اللي نقدر نبروغرامي في لا سونطرال. وهاد 256 زون و 1024 بوين دونك كنقدر نفرقهم على 8 زون دالارم، يعني 8 ديال لي زون دالارم. يعني 8 زون دالارم كنقدر ندير في لا سونطرال بلي كارت ايجيه، كارت سينياليزاسيون ايجيه، بلي كارت بورني، وبلي فاسيت ايجيه. دونك هادو هما المعلومات اللي عندنا على الاو سي اس. وكاينه لا سي مي سي، دونك نشوفوا دابا لا سي مي سي. دونك بالنسبه لا سونطرال سي مي سي يعني كتجي عندنا في 3 فيرسيون، يعني 3 ديال لي فيرسيون. يعني كتكون عندي سامبل يونيتي، كتكون عندي دوبل، وديال سي زينيتي، يعني 6 ديال لي زينيتي. يعني كتجي عندنا في 3 فيرسيون. دونك في هاد لي فيرسيون يعني ما بين هاد لي فيرسيون كاملين يعني كتبدا عندنا في لو نومبر ديال لي فونكسيون، في لو نومبر ديال لي فونكسيون كتبدا عندنا من 16 كوموند، يعني السامبل كتكون فيها 16 كوموند، والدوبل كتكون عندنا فيها 48 كوموند، والسيزيونيتي كتكون عندنا فيها
176 كوموند يعني في التوتال. وبالنسبه لي فونكسيون ديال لا ميزون سيكوريتي يعني كنقدر ندير واحد ان توتال يعني كيكون فيهم كاملين هذا في السيستم 256 فونكسيون. فونكسيون دونك هادو لو نومبر ديال لي كوموند. من بعد في لاسيميسي كيجيو عندنا لي موديل دي بورتي اللي هما لي ام دي. لي موديل دي بورتي لي موديل دي بورتي حتى هما كيكونوا عندنا في 3 فيرسيون. يعني كيكون عندنا الام دي 1 كيكون عندنا الام دي 1 الام دي 1 كتكون فيه اون سول سورتي عندنا الام دي 4 كيكونوا فيه 4 ديال لي سورتي وعندنا الام دي 8 كيكونوا فيه 8 ديال لي سورتي. دونك هادو هما لي موديل دي بورتي اللي كنقدروا نديرو مع لاسيميسي. دونك لاسيميسي كتكون عندها يعني كتجيها لانفورماسيون او سي اس كما قلنا وكتكوموندي لينا في لي موديل دي بورتي هما اللي كيكونوا فيهم لي سورتي. دونك هاد لي سورتي هما اللي كنستخدمهم سواء في ديزونفيماج في الكومبارتيمونتاج يعني في لي بورت كوب فو في لي كلابي كوب فو لي فولي. دونك تقريبا هادشي اللي كاين في سيستم ان 9. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هاد لا فورماسيون وعرفتوا معنا بزاف ديال لي زانفورماسيون على لي سيستيم الفرق ما بين الان اف والاو ان. ان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديوهات اخرين جداد. غادي نخلي لكم النمره ديالي اللي هي 06 61 40 04 31. اي استفسارات تقنيه ديالكم ولا اي مشاكل تقنيه كتواجهكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جداد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.